السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أنا عمارة، والنهاردة هتكلم في رمز الدجاج. الدجاج الحقيقة بيكون في كتير من الأوقات بيكون دلالة على زواج، يعني لو الأعزب شافوا ده بيكون دلالة على زواج. لو كانت امرأة وحامل أو متزوجة بيكون دلالة على إنجاب أنثى. لكن شر هذا المنام لو كان الفراخ مزعجين أو الدجاج مزعج بيعملوا دوشة، بيجروا في كل حتة، ده بيكون دلالة أذى روحاني. وبيكون الشخص دلالة على إن الشخص ده غير مرتب وفوضوي ومش منظم. ده اللي حبيت اشارككم بيه النهارده. ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.